واهلك موجودين، تطلعي لي عذر؟ والله والله المتابعين يحجون علينا لو الناس يحجون علينا. بابا، افهم افهم. لا، قولي ما اريد اشوفك. وشو؟ اي، قولي ما اريد اشوفك، إيه. لا. صح. حياتي، مو هيك السالفة، مو بعد هيك. شنو؟ مو بعد هيك. شنو؟ شنو؟ اني على مودك وعلى مودي. لا لا، مو على مودي. بس تفهم، بس خليني احكي. احكي. هو يلا احنا احكي، يلا. هو احنا نفتح بث وجاي نونسهم واحنا هم نتونس، وهاي والعالم جاي تحكي اشكال والوان علينا. شو تريد بالله؟ ظل صافنه. ليش؟ احنا شو مسوين؟ اسمع، هاي بعد هاي ما تعرف حكي. هاي تواصل اجتماعي، انت داخله تواصل اجتماعي، تستحملين كل الحكي، الزين والمو زين والايجابي والسلبي، كل شيء تتحملين. هاي تواصل اجتماعي، ما مجبوره تدخلي تواصل اجتماعي. بس ما يحتاج هذا الحكي سانجا. اقول لك انا ما اريد التقي بيك، هيك احسن، تمام؟ يعني انت ما عندك غير نيه. شنو؟ والله عندك غير نيه، والقران الكريم انا قلت اتعرف عليك اكثر واتعرف على اهلك. إيه، ان شاء الله يجي يوم ونتعرف. بنين بنين، اخذ راحتك، والقران راح اسمعك حكايه مو حلوه. اخذ راحتك. ضجت، كلش ضجت. هسه وش اكو؟ خذ راحتك. وش؟ روح سد بثك، جاك حتى تحذير نزل. اخ اخ، والله ما اتوقع اذا تطلع منها. حضرت جربتي وقاعد وقلت فرحان واسولف ويا المتابعين، وقلت له اخذ لها دب اصفر ونتونس ونلتقي واريد اتعرف عليك اكثر. تقول لي والله حكي العالم ما نلتقي. ما عندي حظ بالقرآن الكريم، حيل ما عندي حظ، حيل حيل انغثيت. حيل انغثيت اخوان.